السلام عليكم، مساء الخير. هذه الفقرة طبعا اختاروها متابعيني في سناب انهم يبغون اسوي حلا، والاكثر اتفق على حلا السفلي. طبعا اول شيء نكسر البسكوت الاوريو ونحط 12 حبة، يعني 3 اكياس، لان كل كيس فيه 3 عفوا. بعدها نحط واحدة قشطة. أوق. بعدها نضيف الدريم ويب ظرفين، انا عن نفسي وعادي تحطون واحد بس نحبه متماسك مرة. وهذا هو خلص السفلي حقنا. الحين ببدأ زينه وبتشوفون بعد شوي كيف الطريقة. أنا زينت ام اند امز وايس كريم، ونشوف بعد شوي كيف طريقة تماسكها من داخل. طريقة السفلي حقنا عاد معلش حقي شكله يضحك، بس ان شاء الله اذا سويتوه انتو تصير افضل من طريقتي. الايس كريم كيف ذاب كذا. المهم هذه الطريقة كانت سهلة. طبعا التزيين خلوه لكم تسوونه. طبعا كثير كلمني على الخاص يقول بس هذا مكوناته، طبعا بس هذا هو وصار سفلي. طبعا هو بسيط مرة، مكوناته بسيطة، لأن دائما أنا أحب أختار الحلويات أو الحلا أو الطبخات تكون بسيطة على الكل وواضحة للكل، ما يحتاجها تعقيد. ودائما أحب دائما يكون تصويري في سناب أو طبخاتي دائما تكون تقدرون تشترون مقاضي من أقرب بقالة من عندكم، مو بلازم تروحون مكان مميز عشان يبيع هذا الشيء. بس ويعطيكم العافية. الحين باكل سوفليهي واشرب قهوتي، ونشوفكم إن شاء الله بكرة على أكلة جديدة. السلام عليكم. في ملاحظة أخيرة، في ناس دائما يعتبوني على طريقة تقديمي، بس والله يا شباب أو يا متابعين أنا عزوبي، يعني أنا أطبخ حق نفسي، ليش يعني أضبط نفسي؟ أحيانا أطبخ حق أصحابي، فما أهتم للجودة العالية، لأن عادي الشباب يأكلون أي شيء، بس أنت سويته لأنفسكم ضبطوا. يعني اختاروا أفضل مكونات، أفضل مقادير، وسووها مع بعض وسووها بطريقتكم الخاصة. أنا بس أعطيكم الطريقة وأنتوا عليكم بالباقي. يعطيكم العافية.